تصريح رياض محرز، أين يمكن أن نضع هذا التصريح؟ في أي خانة يمكن وضعه؟ هل هو اتهام للمدربين السابقين بأنهم لم يقدموا عملا مقبولا في المنتخب الوطني الجزائري، أو هي محاولة ربما للرفع من قيمة وأسهم جمال بلماضي؟ لا شوف، اولا نقدر نقول لك اهانه، نقدر نقول نسميها اهانه. ان يعني عندك جازوا عده مدربين نذكرهم مصطفى. نقدروا نذكرهم بيان سور. نعم. لي كاز ماتشار اللي فاتوا ثاني الكراز. نعم. لا واحد رايفاتس ايضا اربعه مدربين واحد. انا بالنسبه لي عندما تكون ما كناش نخدموا تكتيك مع اربعه شويه مبالغه كثيره. لكن ما الذي يدعوه للكذب؟ ربما هؤلاء المدربين لم يكونوا قادرين على العمل من الناحيه التكتيكيه مع اللاعبين. لا انا ما نظنش، انا هذا الكلام ما نظنش باللي حقيقه. يعني كذب هذا؟ نقدر نسميه كذب، لان ماهيش مساله يعني تكتيك. نعم. لان هذا نعرفوا الكل، يعني ان الفريق الوطني الاسباب تاعو متعدده، ماهوش غير تكتيك. لا باش نحصل في تكتيك نو. انا جو دي بلي باغ اكزومبل ليطا ديسبري ما كاش مع هذا المدرب وين ولاو يديروا له ليكيب. راك فاهم؟ دونك هذه سي كوا هذه يسمى هذه جوز على مرور لا. دونك انا بالنسبه لي تكتيكمون عندما تقول يعني الاخر ربما باسكو يرد الجميل بالماضي لانه اعطى له كابيتان ومن حق يعني يهضر الان يعني نقدر نقول لك سي الدوزيام اونترينور، بيسك كي تكون كابيتان محمد تي كونسيديري كوم ان اونترينور اللي في داخل الميدان. نعم. هل توافق على ما قاله كويسي بالجيخ؟ اش تقول نوافق واش قال كويسي؟ قول لي واش تقول انت. بيان سور. يعني هل عندك نفس راي كويسي ام عندك راي اخر؟ لا هو واش يقول مصطفى يا دو فري، سي فري يا دو فري. تقول لي واحد كيما رايفات اللي ضربوه بصبابط وخرجوه من الفيستيار ما يعرفش تاكتيكمون، نقول لك لا يا اخي. رايفات سي ان اكسيلون انترينور، حق كارد فينال كوب دي موند ماشي كوب دافريك، كوب دي موند، وخسر افيك لوروغوي بلا نجم تقول بلا اربيتراج. دونك نو جو بونس نشاركوا مصطفى، لان ربما يا اون سو مومون يا اون امبيونس مليحه بين اللاعبين والمدرب. بوتيتر نون با لو شوا اوسي. جا مدرب وين يفو انستوري اون سيرتان ديسيبلين وين اللاعبين لازم يمشيو فيها، فهمني؟ نعم. دونك يشكر المدرب تاعو في حقه. نعم. يشكر المدرب تاعو في حقه، ولكن توشي كالكو بار لي زوت زونترينور. جوري ايمي كو هذاك الوقت كان يقول ماناش نخدموا تاكتيكمون. بورتون جازو رايفات لي كانس غوركوف الكاراز اللي جاب باش يدير الملاير ويروح وما جاب. شحال كارتون لا هو من وقت غوركيف قال يعني 4 بغوركيف. لا بدون غوركيف، قال لك من وقت غوركيف ما عملناش تكتيكيه. دون غوركيف فيها. لا اعتقد من وقت غوركيف واش حب يقول؟ قال يعني منذ رحيل غوركيف لم نعمل تكتيكيا. يعني لي 15 رايفاتس لي 15 الكاراز وماجار. وي دون غوركيف لي بون تاكتيكمون، ورايفاتس ولي 15 وماجار سون با فرونسي هادو، دونك ما يخدموش مليح تاكتيكمون. نعم. الله يسهل على بلال الجزيري، بغض النظر عن تصريح رياض محرز، هو سؤال صحفي كان موجه لي بالماضي او لمحرز، قال له لاحظنا انكم تحسنتم كثيرا من الناحيه التكتيكيه. صحيح المنتخب تحسن من الناحيه التكتيكيه، وهذا دليل على ان بالماضي اشتغل تكتيكيا ربما اكثر من المدربين السابقين، حتى لا نقول شيء اخر. فوالا هذه هي. هو ادرى بذلك. يعني احنا نعرف لا ميثود كوركيف اللي وين ينسيستي على تاكتيكمون، ينسيستي يريح بالساعه. تاكتيكمون 4-4-2 سي لو سيستيم تاعو اللي يمشي به. نعم. من بكري يمشي به، سواء في الان سواء في الفريق الوطني. 4-4-2 اللي ما ينحاش يريح يخدم فيه بوندون دي سيونس دونترينمون يريبيتيه. اليوم كي راح كوركيف جا رايفات
نقولوا ما تنجمش ما تخدمش تاكتيكمون اليوم كي تدخل راك مدرب كيفاش تلعب باش تلعب لازم تخدم في لونطيمون بوتيت هو باش يقول باللي حنا اون انسيست بوكو مع بالماضي بوتيت il insiste beaucoup tactiquement c'est quoi tactiquement حنا كي شفنا لو ديرني ماتش سي ديفونسيفمون اللي كانت الفريق كان يديفوندي يعني من اتاكون ونروح كاع يديفونديو هذا هو ما نجموش نقولوا باللي جميع اونترينير ما ينجمش يخدم تاكتيكمون هذه نو اليوم هو راه كان في الفريق يعني موندو يعني الي لوزيتش من كان الي لوزيتش جا مع لي قبل لا كوب دي موند راهم بالتصريح هذايا التصريح هو وانت كتقني بلال هل لاحظت بان المنتخب تحسن تكتيكيا في الفتره الاخيره؟ لا نقولوا يعني سي نورمال تاكتيكمون تخدم في لونطريمون لا ما عندناش البالون بيان سور يتحسن هل لو تقارني المنتخب الماضي بمنتخب ماتجر او ليكاز او رايفات لا شوف قول لي من الناحيه التكتيكيه بلال حتى نسمي شوف. الاشياء بمسمياتها. لا ما نقارنوش هذا وهذا شاك اونترينور الى سا ميثود دو ترافاي هذه وحده ما ينجمش هذا يخدم كيما هذا ولا هذا يخدم لكن كيما تحدث من تكتيكيا بلال اليوم نقول لي حاجه اليوم شفنا الفريق الوطني تو الموند ديفون même quand on perd le ballon, c'est ça, quand on perd le ballon, on défend, وكي نديفونديو ديجا مام نكادريو البورتور دي بالون يعني شفنا يعني مام فغولي يلعبوا لي شفنا فغولي هو لا ماجوريتي هذه المميزات ما لقيتهاش في وقت سابق؟ ما نقولوش ما لقيتهاش بوتيت لونترينور اللي يكون قبل لماذا لا تريد ان تعطيني اجابه صريحه بلال كتقني؟ نو كتقني نعطيك انا راني محلل انا نعطيك اليوم قال انا نكون مدرب قال جماعه كون يزون بالون ليكيب ادفيرس on revient à 10 متر على السونتر 10 متر على السونتر نريحوا اليوم احنا شفنا باللي يرسلوا لي جوار يرسلوا بورتور دو بالون وين يكادريوه ما يخليش الوقت اللازم باش الجوار يمد يلقى لا سوليسيون شفنا باللي بليزيور فوا سوا الكارديان دو بيت ولا سوا الديفونسور وين بونجح يلحق وين الاخر يلحق هذا شوف تاكتيكمون واش هي لا تاكتيك؟ لا تاكتيك ان سابليك با sur le plan défensif. Elle s'applique sur le plan défensif, offensif, récupération de la balle. C'est ça la tactique. Elle dit la tactique. Ou la tactique, c'est un système de jeu, une manière de jouer. Mourinho qui a placé l'équipe de 18 mètres, c'est sa manière de se défendre, il a le compte. Mais une tactique dans le jeu, تبقى تدافع كيفاش تركيبي البالون كيفاش تهاجم كيفاش تقاردي شويه البالون هذه هي. هل الجزائر تكلموا على غوركوف في وقت غوركوف واش درنا؟ واش دارت الجزائر في وقت غوركوف؟ ثم محمد انت عندك كارد فينال مع الكوت ديفوار ربع نهائي مع الكوت ديفوار 3-1 نعم مع الكوت ديفوار كارد فينال وهذاك الوقت ليكيب كانت ما فيها لا مشاكل لا والو غوركوف قعد واحد ابري لا كوب بعد كاس العالم مباشره صح 2015 طريقه اللعب ما كانش تقنع بعد جا موراها لي زونترينور كانت كيف اللي كان في وقت غوركوف طريقه اللعب شيخ اعتقد بانها كانت افضل طريقه في السنوات الاخيره في وقت علي لوزيتش وغوركوف اللي كنت انا ملي نعرف الجزائر وهي تلعب للور وتلعب بارلي كونتر انا ما نعرفش من الوقت هذه في وقت سعدان 2010 سعدان علي لوزيتش وكل شيء يلعبوا بلي كونتر كوم تو دوكا بريس كاع لي ناسيون يلعبوا خلينا نبقاو في التكتيك نعم دونك وراء الجزائر واش دارت تاكتيكمون نهضروا كي تنبال تاكتيكمون ستادير لو بو فوتبول لا مانيير وكلش ولي ريزولتا ابري ما كاش غوركوف راح جا موراه كان ليزوفيتش راح جا غوركوف موراه غوركوف بعد رايفاتش اللي ما خلاوهش يخدم بعد جا لي كانس كان يكسبليكي تاكتيكمون كان يقول بلا لا نلعبوا ان بلوك اون فا سي دو غاني هكذا كان يقولها. هل ترى هاد المدربين كي يدخلوا للتيران واش قال بلال مقبل عنده الحق؟ هل اللي يدخل يلعب في التيران واش يقولوا يجري برك هاكو البالون ويجريو الا تخدم تاكتيكمون برك كل مدرب كيفاش يخدم فهمني. اليوم جاب الماضي يا هل ترى علاش ما نتكلموش تاكتيكمون مع الكينيا؟ علاش اليوم نتكلموا كي ربحنا مع السنغال؟ يا اخي ما تغيرش بس لا تاكتيك عطاها لهم مع كينيا مع السنغال ومن بعد اللي جايه كل مباراه عندها تكتيك مختلف باش تقول كيف فاز على منتخب السنغال في 2015
فاز عليه 2-0. 2-0 نعم. 2-0. سأعود إليك مصطفى، ولكن أريد أن يتدخل محمد صالح بخصوص نفس النقطة. ولكن محمد، ألا تعتقد بأن مشكلتنا في إفريقيا لم تكن يوما مشكلة تكتيكية، وإنما كانت مشكلة بدنية؟ أنا في اعتقادي بأنه بالماضي صحيح شاهدنا شغل تكتيكي والفنيين أدرى مني بهذا الأمر، لكن أيضا يعني لست بحاجة أن تكون تمتلك ذكاء خارق لتلاحظ ذلك الأداء البدني القوي للمنتخب الوطني. أظن أننا فزنا على المنتخب السنغالي تكتيكيا وبدنيا أيضا محمد. صحيح محمد، لكن الاشكال المشكله الكبيره في الوقت الراهن انه بطوله كاس افريقيا في 2019 راهي تلعب في مصر وليس في ادغال افريقيا السمراء. فيه حراره وفيه رطوبه، لكن الامور اجواء مختلفه على ما اعتقد. انك تلعب في افريقيا السمراء في ظروف مختلفه جدا. حتى مثلا كما قلنا غوركيف فاز على منتخب السنغال في 2015 وتأهل على حساب منتخب السنغال. حتى منتخب السنغالي كان ما نقولكش اقوى من هذا المنتخب لانه هذا المنتخب مونديالي. لكن انا اعتقد انه الحكم على بالماضي مازال سابق لأوانه، لانه البطوله مازال طويله ليست بطوله التي تلعب ب 16 فريق فقط. راح نلعبوا ب 24، يعني راح ندخلوا لدور ثمن النهائي وبعد دور ربع نهائي. ولو يقصى في ربع النهائي مثلا راح يكون عنده نفس الانجاز ونفس الرقم غوركيف في 2015. يعني غوركيف حتى هو خرج من ربع النهائي فقط. نعم. شو محمد، انا حبيت نرجع للمو تكتيك هذه، باسكو عندما محرز يعني تكلم على المدربين هذوك لي تاكتيك. علاش نقول باسكو لازم نفهموها كاسكو سي لا ديفينيسيون تاع تاكتيك. كاين الناس بزاف يحسبوا 4-4-2 ولا طريقه اللعب ولا 4-3-3 ولا 4 نو تاكتيك. نو تاكتيك بصفه عامه لا ديفينيسيون تاعها جينيرال صافي هو لو كومبورتمون دي جوار، يعني التصرف تاع اللاعبين في مرحله الدفاع او الهجوم، وفي عندما يكون عندك الكره عندما تضيعها. هذا ما كان فقط، هذا هو لا ديفينيسيون تاع لا تاكتيك. اذا بالنسبه لي انا المدربين كل واحد عنده لا ميثود تاعو محمد باش يخدم من هذا السبب. برك نروح كلمه فيما يخص بالماضي. انا نظن باللي واش الاخر، انا نظن باللي الرساله تاعو مشات مع اللاعبين، وهذا هو بالنسبه لي النقطه الايجابيه والمهمه اللي راهي موجوده في الفريق.